هذا النهار الثالث ديال الفلالس ديال درهم، هما باقيين عايشين. وبزاف ديال الناس قالوا لي غاديين يموتوا لك النهار الاول، هما باقيين بصحة جيده. غير لقيت مشكل واحد، انني خاصني كل شوية نبقى ندير لهم قراعي فيهم الماء سخون، ما لقيتش الحل. انا دابا حيدت لهم القطن وجبت النجاره كيف ما كتشوفوا معنا، هي اللي غادي ندير لهم. قالوا لي راه غادي يسخنوا شويه. عطاوني في les commentaires شي حل نديروا لهم باش يوليو سخان الليل كامل، ما نبقاش نبدل لهم كل شوية القراعي، نديروا لهم يكون فيهم الماء. صافي، هنايا غنجيب شي زلافه ديالهم، غادي ندير فيها البلبوله ديالهم. هاد المرة ما غادي نفزق عليهم لا والو، حتى شي يومين درنا لهم traitement ديال البلبوله مع الثومه والماء والسكر، باش الا كانت فيهم الدوخه ولا كان فيهم شي ميكروب يحيد. صافي، هنايا حطيتها لهم، هما باركين ياكلوا، خالقين السعادة ديال بصح وناضين تبارك الله. هما راه بداو يفرقعوا داك الريش ديالهم، ولكن باقي كنلقى معاهم مشكل ديال البرد. صافي العشرين، هنايا صيدت لهم واحد الدبانات تما، حطيتو لهم، هما شوية غيبان لك داروا لهم دابا كياكلوا. ها هو déjà كيضرب في الدبانات البروتين. صافي العشرين، كيف ما كتشوفوا معنا هنايا غنحيد لهم داك القطن ونحيد لهم دوك القراعي اللي كندير لهم الماء سخون، كل شوية فيهم الماء سخون. المهم العشرين، انا كنخويهم باش نضربوا لهم غسله كيف ما كتشوفوا معنا باش يجي داكشي ناضي. صافي، هنا نحيدوا لهم داك القطن العشرين اللي كنديروا لهم باش ما يبقاش يتوسخوا، حتى توسخ هو بزاف. هنايا غنسرح لهم الوراقي باش ما طيحش لينا ديك النجاره الارض. صافي، هي جبت النجاره هنايا، باش قالوا لي بزاف ديال لهم النجاره، ولكن راه محال واش غادي تسخنهم. المهم خاصني ضروري شي حل، قولوا لي، حيت انا اول مرة غادي نربي هاد الفلالس، والناس اللي كيعرفوا هذا الشيء يكتبوا لي في les commentaires شي حاجة نديرها لهم. صافي، هنا غنجيب لهم البصله باش نديرها لهم مع الماء باش يتوقدوا، باش يوليو كيطيروا. دابا راه كلاو، راهم ناعسين العشرين. صافي، هنايا درت لهم الماء، خلطت لهم هذيك البصله مع داك الماء، حطيت لهم تما مع حطيت لهم جاو كيشربوا. هاد خونا كيشرب بزاف، هو كتقول كيضل يجري، هو راه في بلاصتو. صافي، حطيتهم هنايا كيف ما كتشوفوا. غنديروا عاوتاني الماء يسخن باش نعمروا القراعي باش نحطوها لهم باش يبقاو سخان. والله الا مع معاناه، لقيت مع معاناة وحده هي هذه ديال الماء، خصني كل شوية نبقى ندير لهم الماء سخون باش هما يبقاو دافين، حيت هما الحاجة الوحيدة اللي كتقتلهم هو البرد. صافي، هنايا قطعت لهم مطيشه، حطيتها لهم الساعه، لقيتهم صافي شبعوا، باغيين يضربوا البلبوله. شو الاخر داير بحال شي سكران، بارك يشرب العشران، بارك مرخي مرخي، كيشربوا الماء بحال كيشربوا شي حاجة كيدوخهم. صافي، هنا كيف ما كتشوفوا معنا مناضين، هنا طفينا على المقراش باش نديروا فيه القراعي، نديروا فيهم الماء. والله الا معاناة معاهم بهذا الماء، كل شوية خصك تبقى دير لهم الماء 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 الماء. ما عرفتش هما كيشدوا السخونه بزاف، عندك ساعة كتلقى القرعة صافي بردات. صافي، هنايا حطيتهم، هما اي حاجة خصهم يبداو يبقشوا فيها. حطيتهم هنايا كيكتشفوا المرقد ديالهم جديد، بلاصتهم جديده، ها هما خالقين. هنا غنسد عليهم صافي باش يمشيو ينعسوا حتى الليل عاوتاني، وغادي نعاود نقاد لهم les affaires ديالهم. المهم العشرين، تهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد.